السلام عليكم، أزول فلاون. سمحوا لي الخوال، la connexion راهي faible بزاف. انا على بالكم هنا كان les ambassades، كان الوزاره، كاين la police، donc la connexion faible بزاف. Bon، قالوا لي بلي لازم ندير البريه par la poste. Voilà، donc نكتب هكاك تشوفوها مليح. هيا، donc objet: affaire Ould Kaddour, l'espion des États-Unis. Ambassade des USA, à son Excellence l'ambassadeur. 2 avenue Gabriel, 75 008 Paris. Voilà, هذه البوشطة تاع فرنسا هذه. وبسم الله. Voilà, c'est parti. Bon، بتفهموا مليح. نبداو هذه الحملة عالمية ضد هذا الجاسوس راه يحكم في شركة وطنية سوناتراك. على بالكم باللي في العالم كامل jamais سمعنا باللي واحد جاسوس يتكلف بالشركة وطنية اللي توكل الشعب الجزائري كامل. Ça n'est, pardon madame, excusez-moi, ça n'est jamais arrivé qu'un pays tolère un espion pour gérer une entreprise nationale qui contrôle la totalité des hydrocarbures, du gaz et du pétrole dans un pays comme l'Algérie. Est-ce que déjà سمعتوا باللي par exemple في فرنسا في توتال، ولا في هولندا في شيل، ولا في الامريكان في بريتيش بتروليوم، ولا في الامريكان في اكسون موبيل، داروا واحد يتكلم بالشركة تاعهم وهو جاسوس تاع الدولة وشرعوا له في المحكمة العسكرية والرئيس تاعهم قال باللي هذا جاسوس؟ هذه jamais صرات، هذه تصرا في البلاد برك، وهذه ما قبلوهاش، ما نقبلوهاش، بتفهموا مليح. Donc تبدا واحد الحملة عالميه، كل يوم كل يوم نقدم هذا الملف هذا تاع التجسس تاع ولد قدور، والعالم كامل يعرف ويسمع باللي هذا ما راهوش انسان اللي يقدروا يديروا فيه ثقه. Ce monsieur n'est pas digne de confiance car il a été condamné, emprisonné pendant 30 mois par le tribunal militaire algérien de Blida sous la responsabilité du président Bouteflika. كما قلت لكم في 2007 كان الطابله يطرطقها يدقدقها، فهمتوني ولا لا؟ واليوم كي شافوا باللي مسكين راه مريض وما يقدرش يمشي، ما يقدرش يهدر وما يقدرش يزعزع، راهم يبروفيتو فيه وداروا له انقلاب، داروا انقلاب ضد الجيش الجزائري اللي دخل الحبس هذا الانسان في 2007، وداروا انقلاب الرئيس بوتفليقه اللي لا غالب اليوم ما يقدرش يهدر، ما يقدرش يمشي وما يقدرش يقول لهم لا. وعلى بالكم باللي ما داروش décret présidentiel. هل الرئيس بوتفليقه السنية مسكين باه يدير هذا الجاسوس في الشركة الوطنية سوناتراك؟ مستحيل مستحيل. و j'espère بلي الشعب الجزائري يوقف وما يقبلش باللي يديروا انسان جاسوس يتكلم بالشركة الوطنية سوناتراك. وكل يوم راني معكم، وكل يوم نفطنكم، وكل يوم نفهمكم باللي هذه حاجة غير مقبوله. Ce n'est pas tolérable d'accepter un espion à la tête de la compagnie algérienne Sonatrach. Et cela, nous allons le faire savoir au monde entier. Oh, vous pouvez me faire confiance. بلي هذا والله ما يطلقوا، فهمتوني ولا لا؟ ما طلقناش شكيب خليل، على بالكم بلي هذا انسان صديق تاع شكيب خليل، والله ما يطلقوا. ما طلقناش سعيداني.